زي معكم page كاع smartphone، ما بقاش خاصيات اليوم. النشرة الجوية ديال الهواتف اخوان، جميع الهواتف كيدخلوا المغرب ضروري كيدوز عندنا كاع smartphone، كتكون لاقطات منا. الحمد لله رفضنا عند الله. اخوان، قبل ما نبدا معكم عييت ما نحفظ، ولكن مشى لي ال réseau مع الحفاره ديال التليفونات، قوة الموديلات، قوة الجديد. اليوم الناس سولنا على ال iPad، جبتكم ال iPad Air، ال iPad Air 2، ال iPad 5، iPad 6، iPad 7، كلشي جبنا لكم احسن ثمن في المغرب. اول حاجة عندنا مكان officiel 100%، وعندي النقا وعندي حتى المشقوق، كلشي كاين. اخوان، سلعه الله مبارك هي هذه، كتشوف pièces، ها هو بياسات نقيين ديال بصح، فيهم لا قماشي لا والو. هذا واحد ال ticket كتحيدو. هذه ال Air 2 مثلا، وكاين ال cinquième وال sixième وكاين ال septième وكاين ال Air وال Air 2. واللي مشقوقين كيكونوا ضريبات خفاف بزاف، بحال ضربه صغيرة هنا، شقيقه خفيفة incassable، غتغطي هادشي كامل، وكنقصوك بواحد الثمن غادي يشجعك. وكما كتشوفوا اللهم بارك، كاين العدد تقريبا اكثر من 100 بياسه. اخوان، نبدا معكم وسمعوني مزيان شنقول لكم، ولا جي قرب خويا هنا باش يبان داكشي غادي ندير. اخوان، كاينين هادو اللي ناضين OK 100% نقيين، وكاين فيهم العدد شحال بياسه، وهنا كاين اللي فيهم ضريبات صغيرة في ال glace. اول حاجة ال iPad 6 génération 32 جيجا غنديروا لها 1200 درهم. عندنا ال iPad Air 128 giga wifi 900 درهم. ال iPad Air 2 الاخوان، عفوا، iPad Air 2 128 900 درهم. ال iPad Air 2 128 carte SIM كيديروا 1200 درهم. عندنا ال iPad Air 2 carte SIM 64 900 درهم. iPad Air 2 64 ويفي 900 درهم. ال iPad Air normal 32 giga wifi 500 درهم. انا كتعرف واحد القضيه، ال iPad راه ما كتخدمش فيها ال carte SIM، يعني l'appel يخدم فيها غير ال connexion، وحتى الواتساب راه ما كيخدمش فيها الواتساب، واخا شي ال version الاخرى ديال ال iPad ما كيخدمش فيهم الواتساب. هادو كيما قلت لكم iPad 6، iPad Air 2، Air 2، Air 2، Air 2، iPad Air، هادو كلهم OK نقيين ديال بصح. والثمن الغالية كدير 1200 درهم، والرخيصه كدير ب 500 درهم حتى 900 درهم. عندي لكم الايبادات اللي فيهم شقيقات خفيف في ال glace. ال iPad 6 génération wifi 900 درهم، iPad Air normal 400 درهم، ال iPad 5 génération 750 درهم، iPad Air 2 carte SIM wifi 900 درهم، iPad 7 génération 1000 درهم، iPad Air 2 64 900 درهم، Air 2 64 128 900 درهم، iPad Air 2 32 900 درهم، iPad 5 génération 32 750 درهم، واخيرا iPad 6 génération carte SIM 900 درهم. اخوان، هادشي كامل كاين، نوريكم بحال هكا قدامكم، واللي بغى شي بياسه مرحبا به، كاين فيهم العدد الوفير فيهم، اللي بغى شي بياسه مرحبا به. ثاني الايبادات العجالات راه 690 درهم. اول حاجة راه original 100% made in Germany، iPad Bosch، عجاله بوش، ها هي ال référence ديالها، المسائل كاملين 690 درهم. اجي خويا معايا هنا، الحصيلة ديال اليوم هي هذه. غنبدا معكم البياسه الاولى هي ال Note 11 6 جيجا في ال RAM 128، بال chargeur ديالها، بالبوشيطه ديالها، بكل شيء. لا هاك 33 في ال chargeur ديالها، عمرها ما تحلاتش، 1000 درهم. Note 9 Pro 6 جيجا في ال RAM 128 جيجا، هاهي 1000 درهم. S20 Ultra 112 جيجا 128، نقيين ديال بصح، الحلال ما كاينش، الثمن ديالهم 3000 درهم. ال S21 Global officiel نقاء ديال بصح، ما كاينش الحلال، سامسونج، الثمن ديالهم كيبقاو اخوان 2300 درهم. عندي ال Mi 12T Pro جديده، الميكا لاصقه فيها باش خارجه، الثمن ديالها 2900 درهم. ال A51 جوج بياسات 1000 درهم بياسه. ال A50 1000 درهم. ال P30 Lite، ال P30 ماشي P30 Lite، P30 normal، هي دخل شوفها دابا اخي قدامك. ال P30 normal 6 جيجا في ال RAM 128 deux cartes SIM، الثمن ديالها كتبقى ب 1100 درهم. عندي هنا A41 700 درهم، A41 64 جيجا الاخوان، شعلوها تشوف 700 درهم. ال A51 شقه في ال glace 500 درهم. iPhone 11 Pro كباله officiel، بقى والو طفى، ديما ال officiel ال batterie كيقرب يطفى. راه تشوف اخويا كباله فيها نقطة هنا، خدامه، المهم خدامه، هاي batterie فيها 70، راه carte mère هادي غتباع. انا خويا خدام فيها كلشي، دابا تقالت حيت فيها 1% officiel 64 جيجا 1500 درهم. Samsung A05 600 درهم، فيها خطيطات خفاف، بقاو جوج بياس اللي بقاو عندنا. ال A25 1200 درهم. هاي قدامكم A23 S23 FE 2600 درهم. فين هو العيب؟ الله اعلم. ناضي ديال بصح. هاي هاد البياسات اخوان كيبقاو ب 1000 درهم بياسه. Reno 7 A، A23، ال M33، 1000 درهم البياسه. اللي غيجي الاول ياخذ اللي بغا. ها ما انا قلت هنا اخوان عندنا iPhone 11 64 128 جيجا. ال batterie اخي، ها هو ال batterie 90، كلشي فيها original، 2000 درهم. ال S22 global officiel، zéro خيال نضع، 3000 درهم. Z Flip 3 256 80 قيين، 2000 درهم. S21 Plus فيهم شوية الخيال، grade B كيتسمى هذا، 2400 درهم. 256 8 Snapdragon. اخوان، هنا عندنا Sony Xperia 10 Mark 3. Sony Xperia. Sony Xperia 10 Mark 3، 6 جيجا في ال RAM، 128. اخوان، خدام في ال réseau، خدام ويفي، ما كاين لا خيال لا والو. مشاكل بسيطة في الكاميرا، كتبقى بحال ال focus، بحال كتبقى تقريبا. ال zoom fois 1. fois 1. هادو كاملين. 08 خدامه. هادو كاملين خدامين، غير 01، 01 ما خدامش في الكاميرا ديالهم. كلشي خدام فيهم الا الكاميرا 01. حنا ما كنريباريوش، كنبيعو بحال هكا، 600 درهم. ال Mi 10T Pro 828، 1600. ال Poco M3 Pro 1600. 1000 درهم. 1000 درهم، 1000 درهم. اخوان، عندنا موتورولا ال Edge 40 Neo 2200 درهم. وعندنا هنا ال XS، جوج بياسات ديال ال XS او ال X. ال X الاخوان شحال درنا؟ ال X 256، ال X 256، 1700 درهم. SE 128، 1400 درهم. اخوان، سليمة الحصيله. دير pause باش ندوزو للحصيله الثانيه. تتمة الفيديو الاخوان اللي درنا النوبة الاولى فيه الكبار. هنا عندنا السيريات الاخوان، اللهم بارك، العائلة كما كنشوفوا. اللي خاصو شي بياسه مرحبا به، الشاوميات، السامسونجات، الريدميات، اللي بغى شي حاجة مرحبا به. هادشي نتوما عارفين الثمن ديالو. هانتوما عندكم ال Mi 11، Mi 11T، Mi 12T، Mi 11T Pro، Mi 11T، عندنا ال Mi 12، Mi 12 Lite، هادو كاملين كاينين. M53، الشاوميات، ال Mi 11 Lite، عندنا ال Note 12 Pro، هادشي كامل عارفين الثمن ديالو. سامسونج، عندنا سامسونج A53، A35 كدير 2300 درهم، 54 2100 درهم، 34 كدير 1850 درهم. عندنا ال A05 1000 درهم، 24 كدير اخوان 1700 درهم، 34 1850 درهم. سامسونج A52، كاين A52 S، A52 normal 1500 وال S 1600 درهم. اخوان، اللهم بارك، رانا نلقاو السلعة مقرقاعه. A50 4 جيجا في ال RAM 128، 1000 درهم. عندنا ال S 20 6 جيجا، 12 جيجا، 128، processeur Snapdragon، الثمن ديالهم 1900 درهم. عندنا ال S 22 856، 3100 درهم. Poco M3 او Redmi 9T، ال Poco M3 او Redmi 9T راه نفس التليفون، نفس ال processeur، نفس كلشي. عندنا 428، 1000 درهم، و 464، 900 درهم. اخوان، سامسونج ال M A53، 6 جيجا في ال RAM، 128، الثمن ديالها 1800 درهم. والناس الدراوش اللي ما عندهمش، جبت لكم ال iPhone 6s مخلطه stockage. انت اخويا هذا ب 550 درهم. عندك تليفون iPhone تخون لك، تشفر لك، خسر لك، الله يصبرك، الله يعوضك. هذا الاخوان غتاخذو، غدير فيه ال iCloud ديالك وتخدم به هادي تسهل الله. تليفون. ها هو هذا، عندك واتساب فيه، كلشي داخل فيه هادي ال version كتخدم كلشي. ما عندكش غتشري تليفون، ها هو ب 550 درهم، iPhone 6s خدام فيه كلشي ب 550 درهم. انا خويا ناضي، هاد السلعة راه مكاين لا حلال لا والو، كتسلعه جاية من ليه، batterie 77 طبيعيه، ثمن 550 درهم. عندك شوية فلوس، خذ iPhone 6 normal 750 درهم، 15000 ريال، هنا 11000 ريال، هنا 15000 ريال. تليفون زوين. الناس اللي عندهم تفاحة ومشى ليه، فهمتي، وقع ليه مشكل، بغا يديباني، ها هو. الناس اللي باغي عندهم تليفون غليظ ديال ال iPhone، بغا تليفون رقيق باش يجبدو في الزنقة ويدوي معاه، ياخذ راحته، ها هو. ما عندكش تخدم شي تليفون، بغيتي تليفون خدام فيه كلشي، عندك ال iPhone، ها هو تليفون كاين لا lag لا والو. خويا، présenter مع راسك مزيان. الناس كيسولوني على ال J1 Ice. غتمشي للسوق، بغيت الو، شحال غتاخد؟ غتاخد ارخص تليفون 130 درهم، سميتو شي سميه ما كايناش. جبت التليفون غتلقاه مكرطن. غتبقى بحال فهمت. الرونج روفر مع الداسيا، كتبان لك راكب عليك الميكا، كدور مع الدورة كتسمع الكريسال. ها انت خويا غتاخذ G1 Ice 250 درهم، اعتبر غتاخذ هذا التليفون غدير فيه الو. هذا اخوان راه فيه مسائل ديالو، كان batterie، ال chargeur، ال kit ديالو، كلشي، batterie excellent في ناضي، حيت ما كانش راكب معاه بوحدو séparé. الثمن ديالو 250 درهم. غتاخذ اي سميتو تليفون نوكيا original كيدير 450 درهم. شي لقيتي نوكيا اقل من 450 ماشي d'origine، تحداك. حله لا نوكيا باش تعرف واش ان copie ولا original، انت كتحلها كتشوف ال carte mère الدخلانيه فيها واحد الدغل، مستحيل تعرفها. المهم G1 Ice هذا ناضي كناضي 250 درهم. بغيتي تبتكر تختار شي حاجه، راه كدير لي carte mémoire وكدير لي ال jailbreak، كتهز فيه العجب اللي بغيتي. المهم هذا 250 درهم جديد، انت اعتبرها تاخذها الو 250 درهم. معكم page كاي smartphone، مازال لكم جديد. هذا الهواوي Y6 P 64 جيجا، شحال تلقى قديم؟ نتحداك كدور في السوق شحال تلقى هذا قديم؟ غتلقى 800 درهم، 700 درهم. الا لقى شي واحد كيهوت وكيدير غتلقى كاع مقمش كاع معضوض. شي واحد كيهوت كيدير الهوته بها كاع يحسبك ب 600 درهم. انا 800 درهم جديد بكارطونتو ب IMEI ديالو بكلشي ب 800 درهم. اللي بغى شي pièce مرحبا بها، موجود عندنا. راكم page كاع smartphone. indice هاد pièce وحده ديال indice 6 جيجا في ال RAM 128، 1400 درهم. غيجي الاول يديها 1400 درهم. ها هما اخوان 1400 درهم. اللي بغى شي pièce مرحبا به. هاد الاخوان هاد Z Flip هاد مسخوطه ها هي. اه بغينا présenter. جديدة 256، الثمن ديالها كيبقاو اخوان 2500. ها جديدة مطرقه، هذا collection تحطينا واحد 10 سنين تباع ب 25 مليون. هاي collection édition. معكم page كاين smartphone، قطع على ديال الخير.